تفرج تفرج، كارثه. هذا هو اللي راكم تشوفوا فيه، هذا هو الواقع. احنا بدينا في المشاكل، بدينا في اول مقابله ومازال ما انطلقت كاع، وبدينا في المشاكل مع جمهور ارجنتيني اللي احنا الارجنتيني كبار، جمهور كبير عندهم تما قاعدة كبيره، وفين في امريكا، امريكا ما يعقلوش عليه، يشدك يديك اللعب تما غادي يردمك ولا يشدك يديك لشي بلاصه. هذيك البلاصة الجماهير كاع ديال العالم كانت تجي تما وتحتفل. ما عرفتش واش ما فهمتش، بنادم خاصو شوية، خاصو يكون شوية مثبت، لانه مشينا la Coupe d'Afrique ديال المغرب شو صرا ودرنا المشاكل، عاود تمشي هنا خاص شوية، خاصنا نثبتوا حتى حنا رجلينا، خاصنا المعقول، خاصنا نثبتوا رجلينا، خاص والله العلي العظيم خاص الناس يدخلوا العقلاء، لانه ما الا بقينا في هذه العقلية راه ما نعرف فين غادي نمشيو بها. اللي خاصنا الواحد خاصو يثبت، راك في واحد البلاد امريكا راه ما يعقلوش عليك، راه يشدك يصيفطك، كاين كاميرات، كاين روينه تما، كاين كلشي الدنيا، واش ما راهمش ما عندهم كاميرات، ما عندهم هادشي يعرفوا شكون اللي بدا شكون اللي ما بداش شكون. راه المشكل ديالنا حنا خاصنا ناس تتكلم مع بعض الجماهير اللي خلقوا الفتنة ولا المشاكل. حسب بنادم خاصو شوية يكون ثابت، خاصو يكون ثابت. هذه مسابقة وحنا مازال ما لعبناش حتى المقابلة الاولى، دخلنا direct مع الارجنتين، ايوا فين غادي نوصلوها؟ انا المشاكل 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 غادي يعمرهم غير في الحباسات ويكرههم. خاص بنادم خصو شوية ال calme، والله الا خاصو ال calme، لانه هادشي كثرنا بزاف. ايطاليا كاس افريقيا اليوم غندخل الميريكان روينا، ايوا راه لا حول ولا قوة الا بالله وصافي. المقابلة مازال ما بدات، ما بين راك تشوف واش صرا فيها وتشوف العالم كامل يهضر عليها، ال BFM عاطينا تصاور فيديوهات روينه، من مواد شغب ما بين الجمهور الجزائري والارجنتيني. انا كارثة والله الا كارثة، يعني ما دخلنا في واحد المشكل والله القسم. خاصنا شوية، خاصنا يمكن نقعدوا ونهضروا مع بعضياتنا ونجمعوا هذه. علاش؟ لانه هادشي الا طول غادي نوليو ما كفين ما اي بلاصة تحط فيها رجلك يجريو عليك. انا ما يمكنش، كاين ناس عقلاء، كاين ناس خاص يتدخلوا في هذا الشيء هذا. حافظ الدراجي هذه اللي غير المغرب باش يهضر على هاد المشاكل ويقول لهم خاصكم ال calme وخاص ما عندوش هذيك القدرة باش غادي يهضر، ما يمكنش. يعني لا حول ولا قوة الا بالله والله العلي العظيم. كي تشوف يعني فيديوهات بحال هذا وتشوف la bagarre وتشوف كاع الناس في هذيك فوتت في احلى على اياماتها في هذيك البلاصة وما كان لا مشاكل لا والو. تشوف المغرب مع البرازيل نشطيع والرديع، تشوف الدنيا تجي نتايا مع الارجنتين طاق ساق يا شعلها، ايوا ومن بعد ما يمكنش، ما يمكنش نمشيو بهذه العقلية، ما يمكنش. خاصنا شي حاجة. هادشي ما عرفتش والله، ما عرفت انا اش غنقول لكم. المقابلة مازال ما بداتش وشاعله برا، يعني والداخل كيفاش غتكون، يلا في الملعب كيفاش غادي تكون وفي الروينه، والله العلي العظيم الا كي غادي تكون. المهم البارح كانت مقابلات بزاف، هضرنا على هذاك ديال مصر، انا كنت باغي الخسارة، ولكن هاد كاس العالم يبان لي انا ما عرفتش هاد الفرق الكبار ولا المنتخبات الكبار ما بقيتش فيهم والو. ولا يجي بحال حسام حسن هذا يقول لك انا كانت عندي ضربه جزاء ويعوج في روحه، انا كنت باغي له 3 4، mais الله غالب. نزيدو هذاك المشكل ديال السعودية والاوروغواي داروا تعادل، ولكن السعودية ال deuxième mi-temps ما فهمتهمش، كلاوهم الاوروغواي وركوا عليهم الاوروغواي، والله ما سلكهم الحارس السعودي، كانوا يخرجوا بنتيجة كبيرة. الراس الاخضر تونس راكم عارفين، ايران دار تعادل 2-2، وغادي تكون هذه المجموعة شاعله، المجموعة اللي فيها مصر وبلجيكا راه شاعله، اصلا غتكون شاعله بزاف. اليوم كاين مقابله كبيرة، كلنا فرنسا. انا اول مرة غادي نشجع فرنسا، ما كنتش نشجع فرنسا، غادي نشجع فرنسا ضد ساليغان. اليوم انا مع فرنسا ضد هذاك المدرب باب مياو اللي عاطيها الفهامات. اليوم انا مع سينيغال، مع السنغال، وان شاء الله باذن مع فرنسا سينيغال. انا اليوم مع فرنسا، وان شاء الله باذن الله فرنسا اليوم واحد 3 ولا 4، والله العلي العظيم خاصنا واحد النتيجة تكون كبيرة باش يبلعوا هذاك الفم وما يبقاوش يزيدوا يهضروا، كي جمهورهم في التيك توك، كي هما، كي حتى واحد ما يبقى يزيد يحل فمه. خصنا تكون واحد النتيجة كبيره، 3 ولا 4، باش يمشيو للنرويج تكمل عليهم عاود، باش هذيك هي يكملوا يسكتوا صافي، يبلعوا هذاك الفم ديالهم، ما يبقاوش يهضروا، لانه انا كرهتهم في التيك توك. من ما تفوت تصيبهم، من ما الخماج ديالهم، من ما تفوت تصيبو. انا اليوم مع فرنسا قلبوا. انا اول مرة نشجع فرنسا، ما بكري ما كنتش نشجعها، اول مرة نشجعها، ولكن نتمنى ان شاء الله اليوم تكون حصة كبيرة contre السنغال. هذه من كاين المقابلة ديال الارجنتين والمنتخب الوطني غتكون مع 3 ديال الصباح. سكالوني البارح صرح واحد التصريح، قال لهم اودي، قال لهم المغرب، قال لهم المغرب يعني الجزائر تلعب بحال المغرب. ولكن واش هذاك التصريح زعما قالوا نيشان ولا كان فيه شي حاجة اخرى؟ المهم اللي فهم التصريح بحالي راه فاهم واش كاين، يعني هو ترانا ضربنا بيلانتي. المهم ما علينا، لانه عارف هو بانه ماشي بحال المغرب. المغرب راه سابع عالميا وحنا فين؟ انا 29. يعني راه باين الشغل، ما باين الواقع وباين الشغل. اللعابه ديال المنتخب المغربي ماشي هما اللعابه اللي ديالنا، يعني باين بزاف ال niveau طالع ديال المنتخب المغربي ماشي هو ديال، يعني هذه واقعي، هو تراها لنا بالعاني. المهم هذا هو الملخص ديال هذا النهار هذا اللي غادي يكون هذا اليوم. نتمنى ان شاء الله تهدى النفوس، نتمنى ان شاء الله الجمهور يعرف كيفاش يمشي الظروف ديالو في امريكا. ما راهش دولة سهله، راك بعيد بواحد 10 سوايع، يعني هذيك راه يقول امريكا، وامريكا صعيبه، راه اللي شداتو ترحلوا، وغتكون شوية صعوبات عند الجماهير من القدام. غادي يزيروا معاهم هذاك البلاصة هذيك وغادي يزيروا معنا بزاف. حاولوا كما قال الاخر، الواحد خصو يبعد على المشاكل، يبعد على الفتن، لانه ما غادي يجيبها غير في راسو. امريكان ماشي سهله وهذا واقع. ترامب راه ماشي ساهل، الا عطى شي تعليمات اليوم راه ما غادي يعقل عليك حتى شي واحد، لانه الا مشينا بهذه العقلية هذه راه تكون كارثة تما في امريكا. وانا ما لانه علاش؟ لانه كاع الناس، كاع المشجعين مشاو لهذيك البلاصه، ما كاين لا فتنة لا مشاكل. تمشي نتايا خلقنا المشاكل، خلقنا الفتنه. ما عرفتش والله، ما عرفت واش شي واحد ولا يدير هذه المشاكل ويمشيو فيها الابرياء ويمشيو فيها ناس اللي كانوا طيبين وكانت نيتهم طيبه. راه خاص بنادم خاصو ما يدخلش مع هذوك اللي يكونوا جوج، ثلاثه، اربعة يديروا المشاكل بحال هكا ويولي marche arrière. راه كاينين هذوك الناس اللي ديماريو في المشاكل ويوليو marche arrière ويخليوك انت في وسطهم. المهم نتمناو ان شاء الله التوفيق. البارح شفنا التداريب ديال المنتخب المغربي، شفنا التداريب ان شاء الله انطلقت بكل يعني مرتاحين، اللعابه فرحانين ناشطين. شفنا حتى هذيك الصورة اللي عطاها الجمهور المغربي مع الجمهور البرازيلي، في الصورة اللي عطاها الجمهور المغربي مع الجمهور البرازيلي في امريكا. شفنا حتى وحده تدور على واحد سميتو محمد، يعني محمد ما شاء الله رزقه. يعني تخيل تكون قاعد تشجع وشوف كي الفيديو ديالو تشاف تقريبا 30 مليون، كاع البرازيليين شافوا الفيديو ديال العالم كاع راه يدور فيه. يعني كان قاعد مسكين يشجع، جا في وسط البرازيليين، يعني تجي هذيك الاخر وشوف شوف حتى العقلية كيفاش داير. عيات ما تعصب فيه، قالت لك ما يتنيرفاش، يعني عجبها هذاك العقلية ديالو. اودي فين يتنيرفاش، تعصبي ولا ما تعصبيش، يعني والفرحه ديالو بالهدف اللي سجلو المغرب وهما عاود ما تنيرفاوش، يعني وجات هذيك العقليه. وسبحان الله حتى الجمهور المغربي والبرازيلي خالقينها تما، يعني عايشين الحياة تما في امريكا. mais حنا خاصنا حتى حنا خاصنا ندخلوا الثقافة لراسنا، ما ندخلوش في صراعات مع الناس، مشاكل، ضرب، هذاك الشيء راه يديك غير الهلاك ويصيفطك تروح. هذه راه معروفه، هذاك الشيء راه يدينا غير الهلاك وصوره يعطيها ماشي زينه. يعني راه خاص الواحد خاصو يعدل شوية الصوره، يعني ما نبقاوش غاديين في هاد الصراعات الخاويه والدفيش الخاوي. يعني هادشي اللي كاين. وقلت لكم انا هاد la coupe du monde ما بقيت فاهم فيها والو. هاد la coupe du monde داخله في شي اشكال، والله لا داخله في شي اشكال. تا من تشوف فريق ضعيف مثل مصر ما عندوش ولا انتصار في امريكا ويدير هذيك النتيجه، كي تشوف الراس الاخضر ما عندوش ملعب فين يلعب ويدير هذيك النتيجه، كي تشوف نيوزيلندا مع ايران وكانت رابحه وايران عندها اسبقيه كانت تاهل كاس ودير نيوزيلندا هذيك النتيجه. السعودية c'est vrai، السعودية تاهلت بزاف وربحات الارجنتين في premier match، mais غادي نشوفهم deuxième match، troisième match كيفاش غادي يدير. بصح السعودية في deuxième mi-temps راه ما كاين والو. السعودية في deuxième mi-temps ولات ال marche arrière وخلات الاوروغواي هاجمه عليها كلاتها. يعني راه السعودية حتى هما خاصهم يفيقوا في deuxième match، troisième match. كي تشوف تونس premier match 5-0، 5-1، يعني راه ما يمكنش، فضيحة ديال تونس. ويمشيو يجيبوا لهم رونار يدربهم في deux matchs ولا ما هذا رونارد ما يعني بالسوايع غادي يدربهم غير باش يلعب كاس العالم. والله الا كارثه. المهم هادشي اللي كاين. السلام عليكم. هذا هو الواقع ديال اليوم. راه شفتوا الاشتباكات والروينه والفضيحة راه عالميه. يلا السلام عليكم.